السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم واحد ال cake au chocolat، تيجي بحال fondant au chocolat، تيجي مزيون ومقادير ان شاء الله بسيطة. اذا ان شاء الله هذا الكيك باش نوجدوه تنحتاجوا ال chocolat noir، تنحاولوا نشوفوا له شوكولا يعني من نوعية مزيانه. انا هندير جوج طراف كبار هكذا، معليش لزتي ولا نقصيو ماشي مشكل. باش نوجدو la crème ديالنا تنديرو كاس ديال الماء، كاس ديال الزيت، وكاس ونص ديال السنيده. نديرو الشوكولا ديالنا ونردوها على نار مهيله ونقابلوها بالتحريك باش ما يفيضناش هاد la crème، باش ما تفيضش. تنحاولوا ندوبوا كاع الشوكولا اللي تتكون في التحت على ما la crème ديالنا توجد. فاش تتوجد تتولي على هذا الشكل هذا، يعني تتولي ثقيلة شوية. هنا ندوزو نحضروا الخليط الكيك ديالنا. انا تنحضرو في الخلاط الكهربائي، تنبغي شي حاجة سريعة دغيا دغيا. تندير 5 د البيضات هنايا، تنديرو رشيشه ديال الملحة وتنطربوه مزيان. هنا la crème ديالي تتكون بردات، تنخليها تبرد شوية عاد تنزيدها على الخليط، وتنخليو واحد نص كاس تقريبا، تنخليوه ولا واحد الكاس صغير ديال la crème تنخليوه للتزيين. هنا درت الخل، معلقه الخل كبيرة، وجوج معالق ديال الكاكاو، وهنزيد جوج خمارات. ندير كاس ديال ال force، غنخلط بعد هذاك الكاس وعاد نزيد واحد نصيص، يعني كاس ونص ديال ال force اللي احتاجيت. هنا دهنت ال moule ديالي وكبيت الخليط، وهنديرو في الفران على درجه الحرارة 150 درجه باش يطيب على خاطرو. هنا فاش طابت، انا ما تنبغيش الكيك يكون طالع، داكشي علاش ندير ال moule تيكون كبير شوية. يمكن لكم ديروا moule صغر من هذا وتجيكم الكيك طالعه، mais زعما هكذا تيجي غزال. حتى الا بغيتيو كان شي anniversaire ولا شي مناسبة هكا، تقدروا ديروا هكذا وديروا la crème fraîche، تقسموها على جوج، ديروا la crème fraîche، يعني تجي واحد الكيك اللي غزال. انا درت هنا chocolat vermicelle ب les couleurs حيت ولادي تتعجبهم، وانتم تزوقوا باش ما بغيتيو. هنا قطعت لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش تجي من الداخل، صراحة تجي رائعة، اللي داقها عندي تتعجبو. نتمنى تجربوها وما تنساونيش من les likes، وشكرا على التتبع ديالكم. وتنقول لاي واحد دخل جديد مرحبا به لهذه القناة، وتبارك الله عليكم بالصحة والراحة.